السلام عليكم حبايبي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يا رب تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مادلين اقتصاديين وساهلين ومقادير مضبوطه ان شاء الله. ندوزو المقادير بسم الله على بركه الله. عندي 4 بيضات، عندي كاس ونص ديال السكر، انا عملت كاس ونص، يعني نتوما بغيتو تنقصوا نقصوا ماشي مشكل. عندي كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، عندي نص كاس ديال الليمون، عندي شوكولاته حبيبات غادي نزوق بها ان شاء الله، عندي ليمونه محكوكه كبيره، عندي قبصه ملح، عندي 4 ديال الخميرات ديال 8 غرام. وبالنسبه للطحين عندي 4 ديال الكيسان، هاد الكيسان نيت اللي عبرت بهم الزيت عبرت بهم الطحين ديالي. دوزو طريقه التحضير. هرست البيضات ديالي، دابا غادي نزيدو شويه ديال الملح، شويه قبصه ملح. ما غادي نطرب البيضات مزيان، ما نعملش اليوم فاني، نسم المادلين ديالي بالليمون، انا عملت لهم نكهه ديال الليمون باش يجيو غلابين بالليمون، ما نعملش فاني. بسم الله، بسم الله على بركه الله. بعد ما طربت البيضات مزيان غادي نبقى نضيف السكر بشويه بشويه، ما نضيفوش دقه واحده. انا من بعد ما طربت البيضات والسكر ديالي مزيان، شوف كيفاش رجعوا معايا حتى كريمه. وكنأكد البيضات في الحراره ديال الغرفه، الحراره ديال الكوزينه، ما خصنيش يكونوا عندي بيضات في النبيره اولا الحليب اولا الليمون، كنأكد عليها. اي حاجه كنخدم بها كيكات اولا مادلين خصني البيضات تكونوا في حراره المطبخ. غنجوزو دابا نضيف الزيت بشويه بشويه، حتى الزيت كنضيفو بشويه بشويه، ما كنضيفوش دفعه واحده. انا كنضيف الزيت بشويه بشويه. دابا غادي نضيف الحليب حتى هو بشويه بشويه. دابا غادي نضيف قشر الليمون، انا الليمونه وحده كبيره حكيتها بحجم الكبير باش يجوني منسمين، انا بغيتهم يجوني منسمين بالليمون مزيان. كنطرب شويه. دابا غادي نضيف الطحين حتى هو بشويه بشويه. الطحين كنأكد غربلتو جوج النوبات باش كتجي تطلع معكم كيكه ولا مادلين ولا المهم اي حلوه ولا شي حاجه كتصدق معاهم مزيان. اذا غربلنا الطحين جوج النوبات غادي نطرب الطحين، كنزيدو شويه بشويه. كنضيف الطحين شويه بشويه وخلينا نخليه حتى غادي يتقرب نسالي الطحين وغادي نزيدو. دابا غادي نضيف الخميره ديالي وكنأكد حتى هي خصها تغربل. هانتوما كتشوفوا معايا كيفاش كتكون مكوره. ضفت 4 ديال الخميرات من فئه 8 غرام، اولا عملوا واحد خميره ديال 20 غرام وزيدوا مع نص خميره. كنغربلها مزيان. والليمون ديالي غادي نضيفو حتى الاخر، وخليت واحد شويه الطحين اللي غادي نعمل فيه الشوكولات ديالي. من بعد ما خلطت الخليط ديالي باقي لي واحد شويه ديال الطحين، غادي نضيف عليه شويه الشوكولات كميه اللي بغيتو. غادي نخلطهم بالطحين هيدا. في هاد الاثناء غادي نزيد الليمون، غادي نخلط مزيان. الليمون كنأكد كنخليه هو الاخراني. دابا غادي نضيف هاد الطحين وهاد الشوكولات، خلطو مزيان.
الليمون كنخليوه في الاخر باش كيتفاعل مع المادلين ديالي ولا الكيكه، كيعاوننا في التطليع. ها انا من بعد ما خلطت الخليط ديالي، شوفوا معايا كيفاش الطريقه، شوفوا كيفاش جا باينه. شوف انا غادي نعمر بهذه الطريقه هذه باش تجيني سهله. غادي نعاون بواحد المغروفه صغيره، غادي نعمر بهذه الطريقه بهذه الباله ديال الطحين صغيره، وغادي نعاون مغروفه صغيره. هذا الخليط هذا كيخرج كميه عائليه تبارك الله. في هذه الاثناء هذه كيكون عندي فران كيسخن، كيسخن مزيان. ملي كنخشي مادلين ديالي كنقص من الفران. انا نعمر هذا القالب هذا ديال المادلين، ودابا عندكم قالب كبير عمره ماشي مشكل، اختياري يعني اللي بغيتو نتوما عملوه. انا بغيتهم صغارين هاد المره. كيجيو مزيونين صدقوني، ان شاء الله نتوما تشوفوا النتيجه. اقتصاديه ما فيهمش بلعب المقادير، اللي في الدار السكر في الدار، بيضات في الدار الحمد لله. يعني ما كايناش شي حاجه اللي غادي نحتاجوها مزنقه. انا غادي نزوقكم بالشوكولات حبيبات، زعما الا ما عندكمش الشوكولات ماشي مشكل، واخا تعملوا بلا شوكولات، يعني ضبطوا على المقادير اخرين. الشوكولات اختياري ماشي اجباري، ولكن ملي كتعملوا الشوكولات العوا صغارين كيعجبهم الحاجه اللي فيها الشوكولات كيجيو بنانين. انا ساليتهم الزواق، دابا غادي نخشيهم فران. انا كنأكد الفران كان عندي سخون، غادي دابا نقص له ونخشي مادلين ديالي يطيبوا. هما حبايب ديالي من بعد ما خرجوا لي مادلين فران، هانتوما كتشوفوا كيفاش جاو معايا، كيخرجوا كميه مزيانه. 26 انا خرجوا لي في هذا القياس هذا، خرجوا لي 26 وحده. نتوما كتشوفوا ملي طابوا من بعد كيفاش جاو، ها هما طلعوا معايا. شوفوا كيفاش جاو مفشفشين. كنتمنى تكون واضحه تصويره. جربوهم اقتصاديين وما كيديوش المقادير بزاف وكيخرجوا كميه كثيره. اذا عجبكم الفيديو ديالي اشتركوا في القناه وعملوا لي لايك وبارطاجيو مع احبابكم.